السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. رح نحكي اليوم عن المواد المستخدمة في تصاميم واجهات المودرن. أهم هذه المواد: بورسلان الواجهات الخارجية، ديكورات قص الليزر CNC، تيوبات الحديد والألمنيوم، التكسيات الخشبية، ودهانات الجرافيت البروفايل. خلونا نبدأ مع بورسلان الواجهات الخارجية. بورسلان الواجهات الخارجية فعلا هو من المواد الجميلة والمميزة اللي بتستخدم بتصميم الواجهات الخارجية. بتتميز بتنوع ألوانها وغناها، بيوجد منها العديد من الألوان غير الموجودة بالحجر والرخام الطبيعي، كما أنها قوية ومقاومة للكسر. أنواعها من حيث السماكة: في منها نوعين من حيث السماكة. أول شيء بورسلان الواجهات سماكة 2 سم، هو الأفضل والأنسب للواجهات الخارجية، حيث يتم تركيبه بالطريقة الميكانيكية بمسمار وزاوية. ميزته أننا بنستطيع نعمل فيه تشكيلات ديكورية بالبورسلان، مثل حرف L، حرف U، تشكيلات طولانية بينها جروفات يتم فيها تركيب إنارة مخفية، مثل التشكيلات اللي موجودة بالتصميم. هون فيها الأماكن عند المدخل، وفيها المكان هون عند الزاوية اللون الرمادي. 2 البورسلان الواجهات سماكة 11 أو 10 أو 9 ملي. هذا النوع من البورسلان يتم لصقه بالغرة على الواجهات الخارجية. من أجمل الألوان وأكثرها انتشارا بتصميم الواجهات المودرن هي ألوان الخشب الباركي، متوفر بمقاسات كتيرة، من أشهرها 60 ب15 أو 90 ب15، ومن المقاسات الكبيرة المشهورة والجميلة 90 ب20. ما هي أفضل الشركات اللي بتورد البورسلان الواجهات الخارجية في المملكة العربية السعودية؟ في مجموعة من الشركات والمصانع اللي بتنتج البورسلان الواجهات الخارجية، ولكل شركة من هذه الشركات ميزتها. فمن هذه الشركات المتميز بالجودة والألوان، منها المتميز بالسعر، ومنها المتميز في السمكات. خلوني راح أذكر أهم الشركات وأهم المنتجات وأهم ميزة لكل شركة من هالشركات. أولا وأفضلهم إكسا الفنار، شركة سعودية وطنية تنتج مجموعة واسعة من أنواع البورسلان الداخلي والخارجي. ما يهمنا هنا في موضوعنا هو البورسلان الواجهات الخارجية. من أجمل منتجات إكسا الفنار في مجال البورسلان الواجهات الخارجية بورسلان الواجهات اللون خشبي الباركيه 15 ب60، حيث يتم لصقه بالغرة على الواجهات الخارجية. له غرة خاص من شركة إكسا اسمه إكسا فيكس، ويمكن لصقه بأنواع غرة أخرى متوفرة في السوق، منها مثلا غرة ألترا من سافيتو. طبعا يتم لصق البورسلان بالغرة حتى مسافة 3 متر بدون أي دعامات، ولكن عندما يزيد الارتفاع عن 3 متر فإننا نحتاج إلى وضع دعامات، وهذه الدعامات موجودة عند شركة إكسا ولها ماكينة خاصة، ويستطيعون إفادتكم بهذا الموضوع. أيضا عند عند إكسا الفنار يوجد بورسلان واجهات 2 سم يركب بالطريقة الميكانيكية بمسمار وزاوية، متوفر بعدة ألوان وأشكال جميلة، ومن ميزاته أنه ثابت مع الزمن، بيتركب بالطريقة الميكانيكية وهي طريقة آمنة، حيث يتم تثبيت البورسلان بواسطة زاوية ومسمار، وهذا الأمر يمنعه من التساقط ويجعله يدوم مع الزمن. وأيضا يمكننا من عمل التشكيلات الديكورية في الواجهات. إذا بتشوفوا التصميم هون اللي معانا، الإطارات عبارة عن بورسلان واجهات خارجية من اللون الرمادي، مركبة 40 فراغ 10 40، والفراغ 10 بيتركب فيه لاحقا إنارة خطية. أيضا من المصانع والشركات المميزة في مجال بورسلان الواجهات الخارجية في المملكة العربية السعودية مصنع الفرسان. مصنع ممتاز يقوم بتصنيع بورسلان الواجهات الخارجية، يتوفر لديهم 8 ألوان من بورسلان الواجهات الخارجية سماكة 2 سم. ميزتهم في الألوان الرمادية جميلة جدا ومناسبة للتصاميم المودرن، وتتوفر لديهم المقاسات الكبيرة مثل 40 في 80. لديهم مشكلة صغيرة وهي ندرة البضاعة في السوق، حيث أنها لا تتوفر بكميات كبيرة وتحتاج أن تبحث عنها بدقة لكي تجد منتجاتهم. من أهم ميزاتهم هو السعر المعقول، حيث أن مصنع بورسلان الواجهات الخارجية 2 سم من مصنع الفرسان متوسط السعر لديهم حوالي 80 ريال في جدة. تختلف الأسعار من مدينة إلى أخرى بسبب موضوع النقل وتوفر المادي، فبعض الأشخاص قالوا أن السعر في المدينة المنورة يصل إلى 95 ريال. ما أراه هنا في جدة أن السعر بحدود 80 ريال تقريبا. أيضا من المصانع الجيدة والممتازة في مجال بورسلان الواجهات الخارجية مصنع المستقبل. مصنع المستقبل من المصانع السعودية الحديثة في السوق السعودي، أثبت في الفترة الأخيرة أن منتجاته من المنتجات الجيدة والممتازة وذات المواصفات العالية. من أهم مميزاته من ناحية الألوان توفر بورسلان واجهات خارجية سماكة 2 سم بشكل رخام الترفنتين. طبعا وهذا قليل جدا
في البورسلان الخارجي. يعني لم أشاهد بورسلان خارجي بنقشة الترافنتين إلا عند هذه الشركة تقريبا. لديهم ألوان جميلة مثل الألوان الرمادي وألوان الترافنتين البيج. هذه صورة لعينات من بورسلان واجهات خارجية من مصنع المستقبل. بالنسبة للأسعار هي مرتفعة مقارنة بباقي الشركات، ولكنها متناسبة مع الجودة العالية والألوان المتميزة والمناسبة لتصاميم الواجهات المودرن. المادة الثانية التي سوف أتكلم عنها في مجال المواد المستخدمة في تصميم واجهات المودرن هي التكسيات الخشبية أو ما يعرف بال WBC Wood Panel Composite أو بديل الخشب، وهي مواد جديدة في السوق، منتج يتم تشكيله من البلاستيك وانشار الخشب، ويتم التشكيل النهائي على شكل ألواح أو تيوبات. دائما ما يأتي سؤال: هل تتغير ألوان التكسيات الخشبية مع الزمن؟ فعلا يعني هناك ملاحظة أن التكسيات الخشبية يتغير لونها مع الزمن، وحتى أن بائعين هذه المواد نفسهم عند سؤالهم يقولون أن هذه المواد يتغير لونها بنسبة تتراوح ما بين 20%، يعني من 0 إلى 20%، ولكنهم يعطونك ضمان من 5 إلى 10 سنوات. يجب أخذ تغير اللون بالحسبان عند شراء المواد المناسبة للتصميم، فدائما أنصح باختيار ألوان غامقة، بحيث أنه بعد مضي المدة وتعرض التكسيات للشمس وتغير اللون التغير البسيط تعود للدرجة المطلوبة في التصميم. أسعار التكسيات الخشبية متوسط السعر حوالي 250-230 ريال مع التركيب في جدة وفي الرياض، قد تزيد قليلا في المدن الصغيرة، وذلك بسبب عدم توفر العمالة والمواد فيها، فيضطر الأمر لجلب المواد من أقرب مدينة كبيرة مجاورة. أفضل الشركات في مجال بيع التكسيات الخشبية حسب الخبرة وما أراه في السوق: الفارس تبيع التكسيات الخشبية، مركزهم في الرياض، يتعاملون مع مستودعات مناديب في باقي المدن. أيضا هناك شركة تكسيات، هي من الشركات ذات الباع الطويل في هذا المجال، لديهم منتجات متميزة. المادة الثالثة التي سوف نتكلم عنها في مجال تصاميم الواجهات المودرن هي ديكورات قص الليزر CNC. ديكورات قص الليزر CNC هي عبارة عن ألواح من الصاج سماكة من 4 إلى 5 ملي، يتم تشكيلها بأشكال ديكورية حديثة بواسطة مكنة CNC على الكمبيوتر، بحيث تحفر هذه المكنات الشكل المطلوب على ألواح الصاج، ويتم تلحيم الشكل المطبوع على الألواح وتجميعه على فريم من الحديد 4x4 ب1.5 ملي، وبعدها يتم دهان اللوح بالفرن الحراري لإعطاء اللون المطلوب. أسعار ديكورات قص الليزر الحديد: متوسط السعر في جدة تقريبا حوالي 450 ريال للمتر. طبعا يعني هناك في بعض الورشات بتبيعه ب 400 ريال، ب 350 ريال، في ورشات بتبيعه ب 500 550. هاي الأسعار بتزيد وبتنقص، أنا عم أعطيك السعر المتوسط هو حوالي 450 ريال. طبعا الاختلاف في الأسعار ناتج عن عدة أمور، من أهم سماكة الصاج المستخدم، سماكة تيوبات الحديد، نوع الدهان، هل هو فرن حراري، هل هو رشة مسدس. كل هاي الأمور بتلعب دور بالجودة وبترفع السعر أو بتخفضه. بعض النصائح لمواصفات ممتازة لديكور قص الليزر CNC: أول شيء حديد الصاج من الأفضل أنه لا يقل عن 4 ملي سماكته. تيوبات الحديد الفريم لا تقل أبعادها عن 4x4، والسماكة تبعتها لا تقل عن 1.5 ملي. من الأفضل أن يكون لدهان فرن حراري لمقاومة الرطوبة والعوامل الجوية القاسية في أجواء المملكة. التثبيت: من الأفضل أن يتم التثبيت بمسامير أنكر بولت من لون الديكور، وأن لا تقل عن 15 سم حتى تدخل مسافة كافية في الخرسانة وتكون قطعة الديكور ثابتة. عند التثبيت يجب تثبيت الديكور في أماكن خرسانية، يعني في بلاطة سقف، في شمعة، في عمود، في شمعة، حتى تكون ثابتة مع الزمن ولا تتعرض للانزياح أو التحرك من مكانها. في التصميم الموجود هنا أمامكم، هذا الديكور اللي عند الشباك هنا هو ديكور قص ليزر CNC، يتم تشكيل هذا الشكل السداسي بمكنة CNC، ويتم تلحيم الشكل بعد تفريغه على لوح الصاج على فريم من الحديد 4x4، وبعد ذلك يتم التثبيت في الموقع. لهون هيك بيكون انتهى موضوعنا إن شاء الله اليوم عن المواد المستخدمة في تصاميم واجهات المودرن. أتمنى أن يكون الشرح مفيد لكم، وإن شاء الله في الأيام القادمة راح يكون في توسع وتفصيل في كل مادة من هاي المواد مع بعض الصور والتوضيحات لها حتى تكون الفائدة أكبر إن شاء الله. شكرا لكم جميعا، ولا تنسوا الاشتراك في القناة.